مرحبا وكيف الحال؟ في حال تشخيصك أو تشخيص أي أحد من الناس اللي بتحبهم بيعزوا عليك بالكبد الدهني، فهذه مشكلة بحق للشخص اللي بيفهم هذا المرض إنه يموت من الخوف. فهذا المرض هو من الأمراض اللي بتزداد مع الزمن، واللي ما بتتوقف لا بعلاج ولا بتغيير نمط أكلك إلا إذا كان نمط أكلك فعلا مصمم لتخفيض الالتهاب في الكبد وإعادة شفائه. هذا المرض ما له دواء ولا له علاج، والعلاج الوحيد بيكون من موضوع التغذية. عشان هيك في حلقتنا لليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق بالكبد الدهني، أسبابه، طرق علاجه، التوصيات الخاطئة التقليدية والتوصيات الجديدة اللي بتوصلك بالنهاية لأنك تعيد الفحص وتلاقي حالك أمورك تمام. في بداية حلقتنا اليوم أنت بتحضر صحة بلس مع سمارة، وراجعين أكيد بعد الفاصل. الكبد الدهني هو من الأمراض الشائعة في العالم، وأكيد في منطقة الشرق الأوسط. هو من الأمراض اللي بتصيب الكبد واللي بنتج عنها تراكم الدهون في داخل أنسجة الكبد، واللي بتستمر مع الزمان بالتزايد وبتضخم حجم الكبد وبزداد فيه الالتهابات داخله. يمكن تشخيص عادة الكبد الدهني بالسيتي سكان أو بالألتراساوند، أو من خلال فحوصات الدم العادية، أو خلال خزعة ممكن تتاخذ من أنسجة الكبد. طبعا عند إصابة الشخص بالكبد الدهني ما له علاج واضح، وعادة الأطباء بيعطوك علاجات تخفيض السكر في الدم أو علاجات الكوليسترول لتخفيض الدهون الثلاثية المرتفعة والكوليسترول بسبب إصابتك فيه، وبدك تستنى نصيبك وقدرك. العلاجات التغذوية الموصى بها عادة لمرضى الكبد الدهني هو الانتظار لكل ما تسوء الصحة، بعدين بتدخلوا تغذويا وأكيد علاجيا. الكبد الدهني عادة بتطور في مراحله، فبتبلش انت دهون على الكبد، بعد ذلك التهاب في الكبد، بعدين تليف جزئي، واللي بتحول بالاخر لتليف كلي، واللي عندها بصير انت بخيار من اثنين: انك تلاقي مصيرك او تلاقي مين يعطيك ويتبرع لك في جزء من الكبد تبعه حتى يتم زراعة الكبد. فاذا انت عمالك بتحضر هاي الحلقة وتشخصت في الكبد الدهني ولهلأ ما اخذت اكشن وغيرت طريقة اكلك، فهاي مصيبة. وإذا أنت شخصوك ومو عارف شو هو الكبد الدهني وشو المضاعفات وشو رح يصير في مستقبلك وإنه له علاج، فهي مصيبة، المصيبة أعظم. حلقتنا اليوم رح نتناقش عن كل ما يتعلق بالكبد الدهني، عن التوصيات الخاطئة وإيش أسبابه اللي خلتك اليوم تحضر هاي الحلقة، طرق العلاج. حنحكي عن 9 أساسيات وتكنيكس لازم تعملها حتى تنضم لعائلة الناس اللي بنشفوا من الكبد الدهني. أكيد بعد ما تعمل اشتراك في القناة وتكبس إشارة الجرس، أكيد تعمل لايك وتنشر المحتوى لأكبر عدد ممكن من الناس. جيب فنجان القهوة وورقة وقلم وخلينا نبلش نحكي بكل التفاصيل. عادة ما يعزى السبب الأول للإصابة بالكبد الدهني هو باستهلاك المشروبات الكحولية، وهذا كان السبب الغالب في العادة للإصابة بالكبد الدهني. لكن مؤخرا وفي الفترة الماضية صار يروحوا المرضى للمستشفيات ويتشخصوا بالكبد الدهني، وعند السؤال التقليدي بهل تشرب الكحول بكون الجواب لا. فعشان هيك شو تم إطلاق المرض هذا؟ سموه الكبد الدهني غير الكحولي. يعني الكبد الدهني غير معروف السبب، ولما إشي ما بتعرف سببه يستحيل علاجه. وهاي القصة اللي بتصير في الكبد الدهني دائما، ما له علاج، لا علاج تغذوي ولا علاج طبي، لأنه أساسا مش مربوط في سبب معين. وتبلغ نسب الإصابة بالكبد الدهني في المجتمعات تقريبا من 10 ل 45% حسب نسبة السمنة عند الشعوب. فعادة الأشخاص المصابين بالسمنة هم الأكثر عرضة للإصابة بالكبد الدهني، وببلغ نسبة الناس المصابين بالكبد الدهني من عينة الناس اللي عندهم سمنة 50% من الناس اللي عندهم سمنة عندهم كبد دهني. وعادة ما يتم الربط بين الإصابة بالكبد الدهني وأمراض متلازمة الأيض، الميتابوليك سيندروم. يعني بربطوها في ارتفاع ضغط الدم وبارتفاع السكر في الدم والإصابة بالسكري، ناهيك عن ارتفاع الدهون الثلاثية ودهون الدم والكوليسترول. وكل هذه الأمراض عادة بربطوها بالوراثة، فبالتالي بيزيدوا من مشكلة عدم معرفة السبب الأساسي لمرض الكبد الدهني. بينما كل هذه الجوقة سببها الرئيسي مقاومة الإنسولين وكثرة استهلاك والإسفراط في تناول السكريات. معلومة على الهامش:
يعد الكبد أكبر الأعضاء في جسم الإنسان، واللي بيبلغ وزنه 1.5 كيلو تقريبا. بيقع الكبد في المنطقة اليمنى في أعلى البطن تحت القفص الصدري ومحمي بالقفص الصدري. الكبد بكل بساطة يعتبر مصفاة الجسم، فما في قطرة دم في دمك إلا بتمر من الكبد. 75% من الدم اللي بيوصل الكبد هو جاي من الأنسجة اللي أخذت حاجتها من الأكسجين وبعثت الدم إلى القلب من خلال الكبد من خلال الأوردة. بينما 25% من الدم جاي مباشرة من عضلة القلب مليان بالأكسجين لتغذية خلايا الكبد نفسه. الكبد هو مدير المشروع في الجسم. الكبد هو المسؤول عن عمليات الهضم وعن أيض عمليات الهضم، فمسؤول عن إنتاج أملاح المرارة صفراء المرارة اللي بتهضم الدهون. بالإضافة هو اللي بينتج الكوليسترول، جزء كبير من الكوليسترول، وبيعمل في عمليات إنتاج البروتين وتكسيره وبناء الدهون وتكسيرها وإنتاج الأجسام الكيتونية. أما أسباب الإصابة بالكبد الدهني فهي كالآتي: أولها استهلاك الكحول والإدمان عليه وإشرابه واستهلاكه بكثرة، فهو حرفياً بتلف وبقتل خلايا الكبد. بالإضافة إلى استهلاك بعض الأدوية والعقاقير ولفترات زمنية طويلة بتضغط كثير على الكبد وبتؤدي لتليفه والدهون عليه، مثل أدوية السرطان، أدوية الكوليسترول مثل الستاتين بتأذي الكبد وبتضرره، بعض أدوية القلب اللي بتسيطر على اضطراب عضلة القلب. بالإضافة للتعرض للسموم القوية فهي بتهلك الكبد لأنه هو اللي بفكك هذه السموم. أضف إلى ذلك بعض الأمراض الفيروسية أو البكتيرية مثل التهاب الكبد الوبائي وخصوصا تايب سي اللي بتلف الكبد أثناء المرض وبضل بالاستمرار لأنه ما بيقدروا يتخلصوا منه. بالإضافة إلى النزول السريع بالوزن باستخدام حميات قليلة كتير في النشويات ودون استهلاك ما يكفي من الخضار لتنظيف الكبد. والنقطة الأخيرة، الأشخاص اللي بيعانوا من السكري ومقاومة الأنسولين وارتفاع ضغط الدم وارتفاع دهنيات الدم، غالبا هدول بسببوا الكبد الدهني، أو بالأحرى السكر سببهم كلهم مع الكبد الدهني. فعلاج الكبد الدهني سهل جدا، بس غير حميتك. أما بما يتعلق في أعراض الكبد الدهني فهي أعراض عادة ما بتبين مرة واحدة وبتتراكم مع الزمن، والمشكلة إنه أنت ما بتكون حاسس فيها إنه هي هاي أعراض الكبد الدهني، لأنك بتربطها مع سوء صحتك المستمر بسبب تغذيتك والأمراض اللي أنت عمالك بتعاني منها بالأساس قبل إصابتك بالكبد الدهني. وأهم أعراض الكبد الدهني الواضحة هي الآتي: أول هذه الأعراض وأوضحها اللي من خلالها بتعرف مباشرة إنه الشخص مصاب بالكبد الدهني هو انتفاخ البطن بسبب احتباس السوائل، فالدم اللي بيدخل على الكبد ما عم بيقدر يمر. هدول الأشخاص بيكون عندهم كرش الوجاهة، الكرش اللي ببلش من نص القفص الصدري من هون وببلش يطلع عندك للأمام، بكون واضح إنه هذا عبارة عن كرش منفوخ، عبارة عن مي، لا يمكن تفقده مع التغذية ولا مع الرياضة. هذا لازم تعالج مشكلة الكبد الدهني حتى يروح الكرش هذا. هدول الأشخاص بيكونوا دائما تعبانين والإرهاق مستمر، ناهيك إنه هدول الأشخاص بيكون عندهم دائما حكة في جسمهم بشكل عام، وخصوصا في منطقة اليد والظهر، وهذه بتصير بالمساء. انتفاخ منطقة تجويف العين واحتباس السوائل فيه مع رغبتك في حكها، بالإضافة لأنه بصير في مشاكل في البقع في الجلد، فبصير في نقط بنية على ظهر اليد وفي كل الجسم. بالإضافة لسوء حالة الكبد وسوء إفرازاته بتصير تمنع بعض الأجزاء من جسمك تتشافى، فبتطلع بقع من الدم نتيجة نزيف في الشبكية في بياض العين، بالإضافة إلى اصفرار بياض العين مع الوقت، بالإضافة إلى احتباس السوائل في الجسم بسبب عدم قدرة الكبد على التصريف، فبيرتفع عندك الضغط وبكون واضح ارتفاع الضغط بسبب الكبد الدهني. أضف إلى ذلك أنه الكبد هو المسؤول عن عملية الهضم، فبصير عندك مشاكل لا حصر لها في عملية الهضم، فلا أنت قادر تهضم الدهون ولا قادر تمتصها ولا قادر تتعامل مع البروتينات اللي عمالك بتاكلها. النتيجة بصير عندك إمساك مستمر ونفخة وغازات، ارتداد مريئي، وهذا الإمساك غالبا ما بيؤدي لبواسير. الشغلة الثانية اللي بتصير عندك إنه جسمك بسبب السموم الموجودة فيه بده يزيد الجسم من إنتاج الكوليسترول لشفاء الكبد والجسم بشكل عام، فبيرتفع عند هدول الناس الكوليسترول. والدهون الثلاثية طبيعة الحال تكون مرتفعة، فهي اللي سببت الكبد الدهني بالأساس. أضف إلى ذلك ضعف المناعة، فبتكتر الالتهابات الفيروسية والبكتيرية وحتى الفطرية، فبتلاقي اللسان بصير عليه طبقة بيضة من الفطريات ما بتروح، ناهيك عن رائحة الفم اللي بتكون جدا سيئة، بالإضافة إلى الأوردة العنكبوتية وآلام المفاصل. وعادة ما يتم تشخيص الكبد الدهني ببساطة بس بأنك تفحص فحص الدم
وتشوف أنزيمات الكبد اللي غالبا بترتفع في الدم بسبب تفجر وتلف خلايا الكبد. طبعا مع زيادة المشاكل في الكبد بتبلش أنت تحس بآلام في البطن، وبتحس بانتفاخ الكبد عندك، منطقة الكبد بتحس في انتفاخ فيها، إضافة لازدياد احتباس السوائل اللي بيوصل لإيديك وإجريك، وبتحس إنه كل جسمك منفخ. طبعا إذا استمرت هذه الأعراض بالتزايد وما أخذت أنت إشي غذائي لإلها، بتتطور وبصير في عندك آلام في البطن لا يمكن تحملها، بتحس في إن نفسك انقطع يعني بسبب احتباس السوائل وتضخم الكبد اللي صار يضغط على الرئة وعلى حتى عضلة القلب. اضف إلى ذلك بزيد الإصفرار، وبصير في عندك عدم قدرة على الحفاظ على الكتلة العضلية، اللي بيصير عندك خسارة بالوزن وفقدان الشهية. وبعد ذلك طبعا بصير في عندك احتباس في الإيدين والأرجل، بتحس حالك منفوخ زي البالون. معلومة على الهامش: يؤدي استمرار الشخص بالإصابة بالكبد الدهني وتطور المرض إلى التهاب الكبد ثم تليف الكبد الجزئي وصولا إلى السيرايسيس اللي هو التليف الكلي، واللي بصير وقتها الشخص عنده خيار من اثنين: يستنى مصيره أو إنه يلاقي حدا يتبرع له في كبده. في هذه المراحل بتصير الأعراض بتخلي الشخص غير قادر على الحياة وممارسة نمط حياته الطبيعي، فبصير انتفاخ البطن واضح وظاهر بسبب احتباس السوائل، واللي بيؤدي لتشقق الجلد. بصير قدرة التشافي كتير ضعيفة، فبصير أي إصابة في إيدك أو إجرك بتعمل ندبات في جلدك ما بتروح. إضافة لذلك بتلون لون الجلد بالإضافة للعيون باللون الأصفر الواضح. هدول الأشخاص بيعانوا من صعوبة في التنفس، فهم فعليا عمالهم بنخنقوا مع الوقت بسبب احتباس السوائل وضغط الكبد على القلب والرئة. أضف إلى ذلك بحسوا بهلوسة وبفقدوا التركيز وبيضلهم مشوشين التفكير بسبب تراكم السموم في الدماغ. أخيرا بيعانوا لا سمح الله من الوفاة بسبب الكبد. وحتى تتخلص من الكبد الدهني أكيد لازم تغير عاداتك الغذائية وتلتزم بالعشرة أو 9 شروط اللي بدي أحكيها الآن. أول هذه الشروط أنك توقف مباشرة كل أنواع السكريات والنشويات. لما بنحكي سكريات ونشويات نحكي عن سكر المائدة اللي هو سكر الطعام، بالإضافة لأي شيء مصنع بسكر المائدة سكر الطعام، يعني زي الصوصات الجاهزة، زي اللي بتنحط على السلطة، زي السيزر سلad. والتوقف عن استهلاك الفركتوز مباشرة. الفركتوز هو سكر الفاكهة، والموجود عادة في الكاتشب وموجود في العسل المغشوش، وحتى العسل الطبيعي هو عبارة عن سكر الفركتوز. كل الفاكهة بتحتوي على سكر الفركتوز، ففي علاج الكبد الدهني لازم توقف السبب الأساسي للمرض وهو سكر الفاكهة اللي عم ناكله من كل أكل بناكله في الطعام. الشغلة الثانية بدك تعرفها إنه الكبد هو المسؤول فقط في الجسم عن أيض والتعامل مع سكر الفاكهة، فلا يمكن تصير عندك تعافي وتشافي للكبد إذا أنت مرهقه بهذا السكر. أما النقطة الثانية فهي إيقاف كل ما بيرفع السكر أكثر وأسرع من السكر نفسه، زي الحبوب، زي الرز، القمح وكل مشتقات القمح، الشوفان، الذرة، البطاطا، بالإضافة للصويا، اللي هدول مع بعض هم السبب من الأسباب اللي بتزيد من تراكم الدهون داخل الكبد. فأنت بدك تريحه للكبد حتى يتفضى يصلح ما فيه من مشاكل. أما النقطة الثالثة فإنك تستهلك الكبد وتكتر من البيض، فكلاهما مصدر غني للكوليسترول اللي عادة الكبد هو اللي بيصنعه، فاستهلاكك إلهم بحفز الكبد على أخذ قسط من الراحة والتقليل من إنتاجهم. أما النقطة الرابعة فالابتعاد عن الزيوت النباتية المصنعة والمهدرجة. فضروري إذا تعالج حالك من الكبد الدهني توقف زيت دوار الشمس، زيت الكانولا، زيت الذرة، زيت الصويا، بالإضافة للمارجرين أو الشورتنينج أو الأطعمة المصنعة بشكل عام اللي ما بتتصنع إلا بزبالة الزيت اللي هو الزيوت المصنعة هذه، وتبدلها بطعام أنت بتطبخه بزيت الزيتون، زيت الأفوكادو، زيت جوز الهند. بالإضافة أنك ممكن تستخدم الزبدة والسمنة الحيوانية أو حتى لية الخروف. نصيحة رقم 5 أنك تكتر من استهلاك اللحوم بكميات كويسة تكفي جسمك، وتكون هذه اللحوم مع دهونها، فما تخاف من استهلاك الدهون، لأنه كبدك الدهني صار بسبب السكر وبسبب قلة استهلاكك للدهون، أو بالأحرى بسبب إفراط في تناول السكر، فكل دهون اللي تحتاجها يوميا. أما النقطة السادسة فإنك تحصل على الإنزيمات الضرورية لشفاء الكبد والموجودة بالخضار، فكتر من الخضار الورقية خصوصا، وخلي يومك في تقريبا من 7 ل10 أكواب أو 10 كمشات
من الخضار موجودة في رجيمك وحميتك اليومية. أما النقطة السابعة، فكون حريص على أنك تعمل صيام متقطع، ويكون مدة صيامك المتقطع بين 16 ل 18 ساعة على الأقل، حتى تعطي مجال للكبد بيتعافى بالوقت اللي أنت ما عمالك فيه بتاكل. النقطة الثامنة، إنه لما بتكون تاكل مسموح لك تاكل، بينما بين الوجبات وبفترة الصيام ممنوع سناكات. فحرفيا بس تخلص وجبتك وتقوم عن سفرتك ممنوع انك تاكل، حتى تعطي مجال للكبد يمتص ويهضم هذه المغذيات اللي اكلتها في طعامك. فما ترهقه بانك تضلك مشغل الاكل 24 ساعة والانسولين طالع يراكم لك في الدهون داخل الكبد. الشغلة الأخيرة اليوم اللي هو أنك تركز على استخدام الأوميجا 3 في حميتك، ويفضل تكون من مصادرها الطبيعية من خلال استهلاك زيت السمك أو تناول الأطعمة الغنية في الأوميجا 3 زي الأسماك، أو إذا كان متوفر في بلدك والمكان اللي أنت فيه تكون لحومك والبيض اللي بتاخده عضوي، لأنه بيكون في وقتها الأوميجا 3 عالية أكثر من الأوميجا 6. ممكن تاخذ مكمل الأوميجا 3، الأوميجا 3 بقلل مقاومة الأنسولين، بقلل التهابات الجسم، وأهمها الالتهابات الموجودة والمقاومة الأنسولين الموجودة داخل الكبد. وهيك وإذا بخطر عبالك سؤال إنه شو بدك تاكل، لا بسيطة، احضر القناة وشوف إيش بناكل إحنا في الحمية الكيتونية، لأنه إذا اتبعت هذه النصائح بتكون حصرا أنت دخلت في الصيام المتقطع والكيتو دايت أو الحمية الكيتونية أو اللو كارب دايت، الحمية قليلة النشويات، واللي هي عادة من خلال 3 ل 6 أشهر بتكون ملاقي نتائج إيجابية، وبتلاقي انخفاض أنزيمات الكبد عندك، وغالبا تخلصك من الكبد الدهني اللي ملازمك من سنوات وكان حيلازمك لبقية عمرك. بنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره، وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس إشارة الجرس حتى تيجيك أول بأول إشعارات كل ما بخطر عبالي فكرة مفيدة لك. وأكيد ما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وبدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت، وبتقدروا تتابعوني في الانستغرام والسناب شات. بشوفكم إن شاء الله بالحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة، باي.